مساء الخير، أهلا بمتابعي صفحة اليوفنتوس. اليوم حاحكي لكم عن البروكسيزم أو ما يعرف بالكز على الأسنان أثناء النوم أو خلال اليوم. هاي الحالة بتصيب الكبار والصغار وما له عمر معين نهائيا. بتسبب كسور في الحشوات والتركيبات وبتأذي الأسنان الطبيعية والفك. عادة بتكون بسبب التعصيب والتوتر، ولكن ممكن كمان تكون بسبب خلل بالعضة أو أمراض متعلقة بالمخ والأعصاب. حلها باتخاذ الإجراء اللازم حسب الحالة. ممكن نضبط له العضة أو نعطي أدوية أو جهاز يستخدمه بالليل، بتعرفوا باسم النايت جارد أو الحارس الليلي، أو ممكن نغير نمط حياة المريض تماما. معكم دكتورة لما الزبن، طبيبة أسنان.